أمطري حبا وطهرا يا سما، واملئي الأرجاء سحرا ونقا. 杜丽，我还说杜丽，我还说。السلام عليكم. فيديو تافه قدمه أيهما، والله لولا المشاهدات عنده ما ردت. ملخص الفيديو إنه بيسخر من العبودية لله والتذلل لله والتضرع له سبحانه، والجواب في سطر واحد: الحياة بدون إيمان لا تكفي إنسانا يعلم أنه ولد مكلفا. الإنسان يعلم بداخله أنه مكلف، جواه شعور افعل ولا تفعل، افعل الخير لا تفعل الشر، افعل الواجب ولا تفعل الشهوة المحرمة. مكلف. الإنسان بفطرته يعلم أنه ليس في هذه الدنيا هملا، فدي حاجة فطرية قبل أن تكون إملاء من خارجي. قبل ما حد يقول له هو فعلا عاوز كده، فعلا لا يصلحه إلا ذلك. والإنسان بفطرته يحتاج إلى العبودية لله، يحتاج إلى التضرع له سبحانه، يحتاج إلى ذلك بفطرته، بحاجته الإنسانية الضرورية الذاتية، بيستمتع بذلك، بيشعر أنه إنسان بذلك. العبودية لله والتضرع لله والتذلل بين يديه سبحانه بيخلي الإنسان أصلح، بيخليه أقوى، وبيخليه أهدأ. بينما التمرد على الله والكفر به والعنطزة الكذابة بتخليه دايما متوتر، دايما منقبض، وبتخليه فاجر لا يردعه شيء. ومن يؤمن بالله يهدي قلبه. وفي الناحية التانية: ومن أعرض عن ذكري فإن له معيشة ضنكا كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى. أول بس ما يحس إنه استغنى عن الإيمان بيتحول لفاجر، يطغى. فدي حقائق يتفق عليها المؤمن والملحد، وأحوال البشر خير شاهد على ذلك. يوم بس ما الإنسان يتحرر من ضميره الفطري ومن الإيمان لن يرضعه أي شيء عن إبادة البشر بأكملهم وعن ارتكاب أي فاحشة. وهنذكر في هذه الحلقة أمثلة. فالإنسان بطبيعته وبفطرته كائن ديني، كائن ديني، كائن أتى ليعبد الله، لا يصلحه إلا العبودية لله، يحتاج إلى العبودية لله احتياجا ضروريا فطريا إنسانيا. تقول كارين أرمسترونغ الملحدة سابقا، تقول: الإنسان ليس هومو سيبيان، الإنسان هومو ريليجيوسس. الإنسان كائن ديني يعتقد الدين أينما حل وحيثما ارتحل. فطرتنا كده. Since there is no God, why is it that man seems to be incurably homo religiosus? فدي فطرة. فأنت أيها الإنسان مفتقر للعبودية لله بفطرتك. أما كيف أعبد الله فهذه مهمة الأنبياء. في الحلقة دي إن شاء الله هنتكلم عن براهين إثبات وجود الخالق سبحانه، وبراهين صدق النبي محمد صلى الله عليه وسلم، وبراهين صحة الإسلام، وكون العبودية لله ضرورة إنسانية وضرورة فطرية. يعني الحلقة دي إن شاء الله عرض سريع وشامل لملف الإلحاد، فلو عندك ملحد أرسل له هذه الحلقة. لكن قبل ما نبدأ، هذا كتاب رسول الأميين، أهم كتاب أنا كتبته في إثبات صحة الإسلام، بيشرح علامات التفريق بين النبي الصادق والمدعي الدجال الكاذب. كتاب مهم، هدية لكل ملحد ولكل متشكك. رابط تحميل هذا الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق، فحملوه وانشروه مشكورين. والآن خلونا نبدأ هذه الحلقة المهمة جدا على بركة الله.
لا يحصي لساني ثناء عليك، فكل صلاحي منك وإليك. عظيم العطايا مبسوط يديك، تنفق كيف شئت والشر ليس إليك. سبحانك ربي سبحانك كل إنسان على وجه الأرض مفطور على أن له ربا، لي خالق خلقني. كل إنسان يعلم في فطرته أن له رب مليك مقتدر، خلقه بالغيب وكلفه ورزقه، رب مدبر لكل شيء ومالك كل شيء، وأن هذا الرب هو المستحق وحده للعبادة. كلنا فطرنا على ذلك، ولذلك قال الله عز وجل: وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين. مفيش إنسان على وجه الأرض غافل عن العبودية لله، كلنا إما متعبد لله وإما يصنع أسبابا واهية وهمية يقنع بها نفسه ليترك العبودية لله. فالعبودية لله هذا علم فطري ضروري في كل إنسان في الدنيا، ونتيجة لهذا العلم الفطري الضروري بداخلنا ما أيسر أن يصل الإنسان للحق. كل إنسان عنده مقدمات فطرية تسهل له الوصول للحق. ده هي المعاناة إنه يلحد، عشان كده بيحس بإنه بيكذب على نفسه، بيحس بتناقض ذاتي داخلي كل شوية، لأن عنده علم فطري ضروري بعكس ذلك تماما. ونتيجة لهذا العلم الفطري الضروري لن تجد مدينة عبر كل التاريخ وعبر كل الجغرافيا بلا معبد. ربما هناك مدن بلا حصون، مدن بلا أسوار، مدن بلا مصانع، مدن بلا مدارس، مدن بلا جيوش، لكن لن تجد مدينة عبر كل التاريخ البشري بلا معبد. فالعبودية لله هذه فطرة في كل إنسان. ده حتى الملحد ويل دورانت يقول في قصة الحضارة: ولا يزال الاعتقاد بأن الدين ظاهرة تعم البشر جميعا اعتقادا سليما. وعشان كده البشر جميعا بيلجأوا لله عز وجل في أوقات الشدائد. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم. وقت الشدائد الإنسان بيتوقف عن الكذب على نفسه، بيرجع لفطرته، بيرجع لله سبحانه. في الحرب العالمية الثانية وفي أثناء هذه المحرقة الدموية لاحظ قائد القوات الأمريكية أيزنهاور، واللي أصبح بعد كده رئيس أمريكا، لاحظ أن كل الجنود من كل الأطراف ما أن ينزلوا إلى أرض المعركة حتى يعودوا كلهم إلى الله. فالجندي حتى ولو كان من دول المحور الملاحدة مجرد ما ينزل أرض المعركة يعود لله. فقال أيزنهاور كلمته الشهيرة: لا يوجد ملاحدة في الخنادق. فالعبودية لله ضرورة فطرية وأيضا ضرورة عقلية. أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون؟ بالعقل هناك ثلاثة احتمالات لا رابع لها. الأول: إما أن نكون خلقنا من غير خالق، أم خلقوا من غير شيء، وهذا مستحيل، كيف نخلق من غير شيء؟ الثاني: أن نكون خلقنا أنفسنا، أم هم الخالقون، وهذا أيضا محال، كيف أخلق نفسي قبل أن أخلق؟ إذن يبقى الاحتمال الثالث، وهو الذي سكتت عنه الآية الكريمة لأنه مقتضى البديهة، لأنه البديهة، وهو أن لنا خالقا. فكر في نظام التشفير الجيني بداخلك. كل معلومات جسمك، أعضائك وخلاياك وكل الوظائف البيولوجية التي تقوم بها كلها مشفرة في الشريط الجيني الخاص بك قبل أن توجد. فكر بس في هذا الموضوع، كل وظائفك مشفرة قبل أن تظهر. الملحد ما هو البديل الذي يقدمه؟ الطبيعة. الطبيعة عند الملحد هي التي تخلق وهي التي تقدر الأقدار. الطبيعة هي أكبر وثن اتخذ من دون الله في تاريخ الكفر البشري. الطبيعة هي شيء مفتقر مثلك
بل أشد افتقارا منك، فأيهما أحق بنسبة الخلق إليه، الطبيعة أم الله الواحد القهار؟ طيب إيه بقى الذي يميز الإسلام؟ يعني ما الذي يميز الإسلام؟ لماذا الإسلام تحديدا؟ الإسلام هو الدين التوحيدي الأوحد على وجه الأرض، ليس على التوحيد الموافق للفطرة، التوحيد الذي دعا له كل الأنبياء إلا الإسلام. بقية الديانات لها من الشرك نصيب قل أو كثر، لم يبقى على التوحيد وكمال العبودية لله وحده إلا الإسلام. فالإسلام دين الفطرة ودين من يعقلون، فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها. ومن دلائل صحة الإسلام هذا القرآن، ليس هناك كتاب يخاطب الفطرة ويخاطب الإنسان ويقرأ الإنسان مثل القرآن، وليس هناك نبي مكن له في الأرض ومكن لدعوته وبشر بقدومه قبل أن يأتي بآلاف السنين، وأكثر تأييدا بالآيات والمعجزات من النبي محمد صلى الله عليه وسلم. أيضا الإسلام دين معصوم، لم يستطع الملاحدة على شدة حرصهم على تكذيب الإسلام أن يأتوا بنص واحد من القرآن أو السنة يخالف قضية علمية واحدة صحيحة، وهذا محال لو كان من عند غير الله. فمن نظر في سيرته صلى الله عليه وسلم وفي الآيات التي جرت بين يديه سيعلم أنه أمام أعظم إنسان ظهر في تاريخ الدنيا. والله لو حتى ملحد قرأ السيرة بإنصاف سوف يقر بذلك. والمشركون عرضوا على النبي صلى الله عليه وسلم عروضا سخية، المال والرياسة، ليس من أجل أن يترك دعوته ولكن فقط من أجل أن يبتعد عن آلهتهم، لكن دعوته كانت وحيا يوحى ليست من عند نفسه حتى يتركها لأفضل عرض متاح. واتبع ما يوحى إليك واصبر حتى يحكم الله. أيقظ النبي صلى الله عليه وسلم بدعوته من الهباء أمة عظيمة، أعظم وأطول وأرحم حضارة في تاريخ البشر، الحضارة الإسلامية. أرسطو فيلسوف بمجموع الأعمال التي قدمها، وأبوقراط طبيب بمجموع المشاريع الطبية التي قدمها. لو نظرت في سيرته صلى الله عليه وسلم ستقطع بمجموع الدلائل بالتواتر المعنوي أنك أمام نبي، حتى ولو لم تسمع عن النبوة في حياتك. فهو الصادق الذي اشتهر بالصدق باعتراف أشد الناس له عداوة، ولم يرم صلى الله عليه وسلم بكذب ولا فجور، ثم يخبر بالمغيبات فتقع كما هي، ثم يأتي بالقرآن الكريم، القرآن الذي تحدى به أهل البيان أن يأتوا بمثله أو بصورة منه، فما فعلوا. قال الله عز وجل: لم تفعلوا ولن تفعلوا، فما فعلوا وما قدروا. رأى المشركون أن تجيش الجيوش وتحزيب الأحزاب أسهل وأيسر من قبول التحدي بالقرآن، وجرت على يديه صلى الله عليه وسلم أكثر من 1000 معجزة، والعهد بها قريب. ومن نقل هذه المعجزات أصدق الخلق وأبر الناس الصحابة، وبعض المعجزات شهدها آلاف الصحابة ورواها العشرات، فكيف يجمعون على الكذب في كل هذا؟ وأنا عرضت كثير من هذه المعجزات في كتابي رسول الأميين، والعجيب أن كبار الصحابة أسلموا قبل أن يروا المعجزات، فعلمهم بصدق النبي صلى الله عليه وسلم هذا كان دليلا كافيا لإثبات صحة النبوة. لماذا؟ لأن الشخص الذي يدعي أنه نبي، هذا الشخص حاجة من اتنين: إما أن يكون أصدق الناس لأنه نبي فطبيعي أنه يكون أصدق الناس، وإما أن يكون أكذب الناس لأنه يفتري كذبا في أعظم الأمور شأنا وهيفضل يكذب طول ما هو قاعد. فالذي يدعي النبوة هذا الشخص إما أن يكون أصدق الناس أو أكذب الناس، ولا يختلط أصدق الناس بأكذب الناس إلا على أجهل الناس،
الجاهل بس اللي مش هيعرف يفرق بين أصدق إنسان على وجه الأرض وأكذب إنسان. ما أسهل إنك تميز بينهما. المشركون اعترفوا في أول يوم من بعثته صلى الله عليه وسلم أنه لم يكذب قط. قالوا ما جربنا عليك إلا صدقا. وحين سأل هرقل أبا سفيان قبل أن يسلم هل كنتم تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال؟ قال لا. فقال هرقل لم يكن ليظهر الكذب على الناس ويكذب على الله. عجز المشركون أن يثبتوا على النبي صلى الله عليه وسلم كذبة واحدة طيلة عمره، ولذلك القرآن الكريم أنكر على المشركين كفرهم بالنبي محمد صلى الله عليه وسلم مع علمهم اليقيني بصدقه. أم لم يعرفوا رسولهم فهم له منكرون. ما انتم عارفينه وتعرفون أنه صادق. فإذا كانت دواعي الصدق قاطعة ومؤيد من عند الله وبشر به قبل أن يأتي ولم يمت حتى أتم الشريعة وجرت على يده أكثر من 1000 معجزة ومئات الإخبارات بالغيب التي وقعت كما أخبر، ودعا للتوحيد الفطري ونزل عليه القرآن المعجز بلفظه ومعناه وهداياته، فأنى لعاقل أن يكذب بكل هذا؟ أيها الملحد، إذا أردت أن تكذب النبي محمد صلى الله عليه وسلم فعليك أن تقدم لنا نظرية تفسيرية إلحادية مكتملة الأركان تحلل من خلالها كل هذه الدلائل على نبوته صلى الله عليه وسلم. لم أسمع في حياتي ملحدا واحدا قدم نظرية تفسيرية إلحادية ولو حتى متناقضة تشمل كل دلائل النبوة. هذا لم يحدث ولن يحدث. كل اللي عندكم شبهة هنا، استشكال هناك. عشان كده مشروع الإلحاد فشل بسرعة في العالم الإسلامي، لأن المشروع بتاعكم في مجمله عبارة عن شبهة شبهتين، فأنت بهذا تدفع الباحث عن الحق إن هو يزداد بحثا وبالتالي يزداد رسوخا في العلم. فحاولوا تفهموا لماذا فشل مشروعكم. ركزوا معايا. الإسلام يحتوي على براهين صدقه من داخله ومن خارجه، يعني ممكن أثبت لك صحة الإسلام من غير القرآن والسنة. وأيضا الإسلام يحتوي على براهين صدقه من داخل الفطرة ومن خارج الفطرة. فأنت أيها الملحد محتاج نظرية تفسيرية إلحادية تحلل من خلالها كل هذا. لم تفعلوا ولن تفعلوا. وأبشركم الإسلام جاء ليبقى إلى يوم البعث. موضوع منتهي. يريدون أن يطفئوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. فالموضوع خلصان. يستحيل مهما أوتيت من عمر وعلم وقدرة وبحث إنك تشكل نظرية تفسيرية إلحادية تفند من خلالها كل دلائل النبوة. ولو لم تفعل فكل ما تقدم ملوش لازمة. إيه عملت مقطع في شبهة صوت؟ هتبقى عامل زي واحد قابل دكتور، وهذا الدكتور معه شهادة طبية معتمدة أنه طبيب، ومعاه مئات التوثيقات على ذلك، ومعاه ترخيص مزاولة المهنة. تيجي تقول للناس أيها الناس هذا الشخص ليس دكتور. لماذا؟ لأنه وصف علاج لواحد من قرايبي مش فاهم هذا العلاج، أصله ما كانش لابس البلطو الأبيض. الناس هيضحكوا عليك، لن يصدقوك، ومش هيتأثر بكلامك إلا واحد أهبل، واحد ما بيعرفش يفرق بين الفرضية وبين البرهان. اللي انت استدللت بيه دي اسمها فرضية. ما عندوش بلطو أبيض، علاج مش فاهمه، دي اسمها فرضية. فالفرضية هذه لا تسقط الظن الضعيف، فضلا عن إنها تسقط الظن القوي، فضلا عن إنها تسقط البرهان. في برهان على أنه طبيب، هذه الشهادات المعتمدة الموثقة، فلا تسقط هذا البرهان
بفرضية بلهاء. دي اسمها مراتب الأدلة. الفرضية لا تسقط الظن الضعيف، فضلا عن إنها تسقط ظن قوي، فما بالك بالبرهان. فالشبهات كلها حتى ولو لم يتم تفنيدها، وبفضل الله كلها تم تفنيدها، حتى لو لم تفند فالشبهات كلها فرضيات. فأنت أيها الملحد لو دارس مراتب الأدلة ستعلم أنك ملزم بتقديم نظرية تفسيرية إلحادية مكتملة الأركان تفند كل ما يحتج به المؤمن من براهين النبوة وفقا لهذه النظرية التفسيرية المكتملة. تفسر من خلال هذه النظرية كل أحداث السيرة. لو لم يكن النبي محمد صلى الله عليه وسلم نبيا كما تدعي، فكيف جرت كل هذه الأحداث في سيرته؟ اعمل نظرية تفسر بها كيف جرت كل هذه الأحداث في سيرته وهو ليس نبي. كيف حصلت كل هذه الآيات والمعجزات والبراهين على نبوته، وكيف بشر بقدومه قبل أن يأتي، وأنا عندي حلقات طويلة في هذا الموضوع موثقة. وكيف أتى بهذا القرآن بكل علومه وعجائبه. إما أنك تقدم نظرية تفسيرية إلحادية تفسر من خلالها كيف جرى كل هذا، وإما إنك تشوف شغلانة تانية تاكل منها عيش. الإلحاد موقف عجيب، موقف بيعتمد على إنكار بديهيات عقلية. بديهة أن هذا العالم بكل نواميسه وبكل حدوده الحرجة ظهر فجأة، إذا لا بد له من خالق. بديهة الإتقان في كل شيء، في جسدك، في طعامك، في شرابك، في تركيب الذرة، في كل ما حولك. بديهة أنك موجود، أم خلقوا من غير شيء أم هم الخالقون. أنا موجود، إذن الله موجود. بديهة علمك بأنك مكلف، أنت عارف أنك مكلف، عارف أن جواك شعور افعل ولا تفعل. بديهيات صدق النبوة وصحة الإسلام. الإلحاد يقفز على كل هذا، يقفز على كل هذه البديهيات، معتمدا على ماذا؟ هل في مثلا أدلة على صحة الإلحاد؟ مفيش حاجة اسمها أدلة على صحة الإلحاد أصلا. الإلحاد لا يملك إلا شبهات يشغب بها على كل هذه البديهيات، وكما قلنا أن الشبهات فرضيات لا تسقط حتى الظن الضعيف، فما بالك ببديهيات. الإلحاد ما هواش موقف فطري، الإلحاد مجرد ردة فعل. الإلحاد أغرب موقف يمكن أن يتبناه إنسان. الغريب إن كل البشر كلنا ندور حول العبودية لله. الكل حتى ولو كان ملحدا مشغول بالله. الله هو الذي يتكلم عنه الملاحدة طوال الوقت. فالإنسان إما أن يكون عبدا لله، وإما أن يسعى في كل لحظة أن يوجد مبررات تركه للعبودية لله. سبحان الله. الملحد عاوز إله يطعمه ويرزقه ولا يحاسبه، إله يخلق ولا يأمر، ألا له الخلق والأمر. الله يخلق ويشرع ويحاسب. ومن يكفر بالله فهو معاقب على كفره بأكبر بديهة في حياته على الإطلاق، بديهة الإيمان بالله والحاجة الفطرية للعبودية لله والبراهين على النبوة التي جاءته. ويوم أن ترفض العبودية لله سبحانه لن تفسد آخرتك فحسب، وإنما أيضا تفسد دنياك. لو أردت عالما بلا إيمان والله هنتحول لجبلات قرود، القوي يأكل الضعيف. أول حاجة هتختفي المساواة بين البشر، لأن المساواة بين البشر قضية دينية، ما هياش قضية دنيوية أو مادية أو أرضية، لأننا ماديا وأرضيا ودنيويا غير متساوين. فالمساواة قضية دينية. لو أردت عالما بلا إيمان هنتحول إلى وسخ كيميائي كما يقول ستيفن هوكينج. الإنسان ماديا وسخ كيميائي، كيميكال سكام. لو أردت عالما بلا إيمان هنتحول إلى أشباح. لا فرق بين الإنسان وبين قطعة حجر كما يقول الملحد الأدري كارل سيجن. لا فرق على المستوى المادي بين الإنسان وبين الحشرة كما يقول سارتر. قال الله عز وجل: ومن يرغب
عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه. ما أن ترغب عن دين الله عز وجل وعن الإيمان وعن العبودية له حتى تسفه نفسك. نسوا الله فأنساهم أنفسهم، هتفقد قيمتك فورا. إلحاديا ليس هناك مانع من إبادة الجنس البشري بأكمله. إلحاديا ليس هناك مانع من ارتكاب أي فاحشة أو أي جريمة. إلحاديا ليس هناك مانع من إدخال البشر إلى أقفاص الحيوانات باعتبارهم عرقا أدنى. إلحاديا ليس هناك مانع من التمييز بين البشر على حسب حجم الجمجمة وطول الأنف وغير ذلك، وده حصل في الحرب العالمية الثانية. إلحاديا ليس هناك مانع من إحراق البشر داخل أفران الغاز في أوشويتس. حصل ولا ما حصلش؟ يعني هي الناس دي ما كانتش فاهمة إلحاد؟ الإلحاد يعني نزع القيمة والمعنى والغاية عن العالم، نزع أهم ما يميز الإنسان. فالذي يفتقد العبودية لله عز وجل لا تفسد آخرته فحسب، وإنما أيضا تفسد دنياه. مع أن أغلب هذا العالم ما هواش متدين، إلا أنه يعيش ببقايا الفطرة وببقايا القيم الدينية. يقول نجيب محفوظ، والراجل ده قضى شبابه في الشك، يقول في آخر حياته: الله وحده هو الذي يعطي القيم معناها، الله وحده هو الذي يعطي هذا الوجود معناه، بدونه لا معنى للوجود ولا معنى للقيم، وبديله هو العبث ولا معنى. أتمنى لو أدركت لوازم إلحادك. لو أدركتها فالإنسان مفتقر افتقارا ذاتيا ضروريا فطريا إلى العبودية لله سبحانه. أمام هذه الحرب الصريحة على الإسلام، الله عز وجل يسب علنا، يسخر منه ومن دينه ومن شرعه، والإسلام يصدر علنا، وحسبنا الله ونعم الوكيل. أمام هذه الحرب لازم يكون عندك مشروع دعوة إلى الله سبحانه. أوقف نفسك على ثغر من ثغور هذا الدين، اشتغل في الدعوة إلى الله. شوف موضوع معين أتقنه، اشتغل عليه، ثم ادعو الناس إلى الله سبحانه. والله عز وجل ينصر من نصر دينه بكلمة: إن تنصروا الله ينصركم. نحتاج إلى داعية إلى الله في كل شارع وفي كل قرية وفي كل مدينة، والله وفي كل بيت. ربي يفتح لنا ولكم أبواب هداية خلقه، آمين. لا تنسوا تحميل كتاب رسول الأميين، رابط الكتاب في أول رابط في وصف الفيديو وفي أول تعليق. وقبل أن أختم، بين أيدينا ليال مباركات، ليالي العشر الأواخر من رمضان، فيهن ليلة من قامها فإن الله يغفر له ما تقدم من ذنبه. قال النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث المتفق على صحته: من قام ليلة القدر إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنبه. أنا عارف أني أطلت عليكم، لكن هذه ملحوظة مهمة جدا. اللي يقول لك ليلة القدر كانت امبارح والشمس بلا شعاع، لا تلتفت. ليلة القدر قد تكون ليلة 21 وقد تكون ليلة 30. اشتغل في كل ليالي العشر الأواخر من رمضان. قيام ليلة القدر يغفر الله بها ما تقدم من ذنبك. ليس هذا فحسب، بل أيضا العبادة في هذه الليلة أفضل من عبادة 80 سنة. ليلة القدر خير من 1000 شهر. مش كده وبس، ده انت هتشعر ببركات قيام هذه الليلة في الشهور التالية، لأن في هذه الليلة يفرق كل أمر حكيم، تفرق تقدر فيها الأقدار والأرزاق والأعمار. فضي نفسك لهذه الليالي العشر تماما. اللي عنده مشاغل مصالح يقضيها في نهار رمضان. فضي نفسك لهذه الليالي العشر حتى تدرك قيام ليلة القدر. والليل بيبدأ من أذان المغرب إلى أذان الفجر، كل هذا اسمه ليل. فاشتغل فيه بالذكر والقرآن والصلاة بخشوع وتدبر والطاعات والدعاء، وأكثر من الصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم، وتضرع لله عز وجل،
وأكثر من قول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، هذا أحب الكلام إلى الله. وأكثر من قول سبحان الله وبحمده، وأكثر من قول لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأكثر من الاستغفار، وأكثر من قول اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني. هذه ليالي مباركات، ما تضيعش دقيقة. كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر شد مئزره وأحيا ليلة وأيقظ أهله. سنة الاعتكاف في هذه الليلة عشان نفضى الليل كله للقيام والذكر والدعاء والصلاة والقرآن. فاشحن الهمم واستغل هذه الليالي المباركات، وعد إلى ربك وحقق العبودية له سبحانه. نلقاكم على خير، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا إلا أن يشاء الله ولكن أكثرهم يجهلون. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا شياطين الإنس والجن يوحي بعضهم إلى بعض زخرف القول غرورا، ولو شاء ربك ما فعلوه فذرهم وما يفترون. ولتصغى إليه أفئدة الذين لا يؤمنون بالآخرة وليرضوه وليقترفوا ما هم مقترفون. أفغير الله أبتغي حكما وهو الذي أنزل إليكم الكتاب مفصلا، والذين آتيناهم الكتاب يعلمون أنه منزل من ربك بالحق فلا تكونن من الممترين. وتمت كلمة ربك صدقا وعدلا لا مبدل لكلماته وهو السميع العليم. وإن تطع أكثر من في الأرض يضلوك عن سبيل الله إن يتبعون إلا الظن وإن هم إلا يخرصون. إن ربك هو أعلم من يضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.